ونقدم برامج ويقولون حلوة عشرته. مرحبا، أنا حيدر أبو العباس، طبيب أسنان، ممثل وشاعر. مرحبا، أنا سقران زكريا، إعلامي وناشط. وأخيرا طارق زياد، صيدلاني، ممثل وحقه. ويحب الباكر. يحب الباكر. مو؟ يلا تأخرنا، يلا.